السلام عليكم. انا سميتي ياسين، مهندس معماري في روسيا ومكلف بشؤون الطلبه هنايا. الفيديو نتاعنا اليوم غادي يكون حول الاعتراف بالدبلومات الروسيه في المغرب. تبعوا معنا. باش نحاول نشرح هذا الفيديو هذا بسلاسه وبوضوح، خاصك اول حاجه تركز معايا حيت تكون معطيات كثيره. اول حاجه الطالب اون فوا كيبغي يجي يقرا في روسيا فكيطرح السؤال البديهي واللي كيجي في الاول: شنو هي الجامعات الروسيه اللي معترفين بها في المغرب، يعني اللي ناخذ الدبلوم نتاعي منها ونرجع للمغرب نخدم، سواء ميديسين ولا انجينيوري ولا اي تخصص كنت باغي تقراه. شنو الجامعات اللي انا غادي ناخذ منها الدبلوم ونرجع نخدم في المغرب؟ اون فوا كيطرح الطالب هذا التساؤل هذا، سواء الطالب اللي كاين في المغرب وباغي يجي لروسيا او الطالب اللي ديجا كيقرا هنايا في روسيا وعاد طاحت له في بالو هذا التساؤل هذا، ولا عاد جا التساؤل هذا: ناري ياك ما الجامعه اللي كنقرا فيها انايا ما معترفينش بها في المغرب. اول حاجه كيبدا الطالب كيبدا جوجل، كيبدا كيقلب على شنو هي، كيكتب الجامعات الروسيه المعترف بها في المغرب. كيدخل دي سيت بزاف، كاين مواقع عربيه اللي غادي يعطيوك جامعات فقط اقتراحات ديالهم. ما عرفتش انا، ما عندها حتى شي سند قانوني ولا حتى شي ما جايبين معاها حتى شي وثيقه لوزاره التعليم المغربيه اللي كتثبت انه فريمون هذه الجامعات معترف بها في المغرب. وعاده كيطيح الطالب في واحد لا ليست اللي هي هذه اللي كتظهر لكم في الشاشه. هاد لا ليست هذه كانت في واحد الوقت من الاوقات في الموقع تاع وزاره التعليم العالي المغربي، ومكتوب فيها لي ليست دي زونيفرسيتي ريكوموندي باغ ليتا روس. المهم هذا الاختصار، يعني لائحه الجامعات المقترحه من روسيا. ملي كنهضروا مثلا وكيجيوني بزاف تاع الطلبه كيبعثوا لي هاد لا ليست، كيقول لي فوالا الجامعات اللي معترف بها في المغرب. الا قرينا في جامعه اخرى راه واش ماهادشي يعترفوا لنا بالدبلوم تاعنا مادام هذيك الجامعه فراه ما كايناش في هاد لا ليست هادي. واش حنايا دابا ديجا كنقراو في روسيا وما كنقراوش في وحده من هاد الجامعات، واش غادي نرجع للمغرب مثلا كوم ميدسان ولا ما غاديش يعترفوا لي بالدبلوم تاعي؟ وهنايا كيوقع داك اللبس اللي ما عرفتش شكون اللي خلق هذا اللبس هذا وشكون اللي حط هذه اللائحه هذه اللي خلقت هذه المشاكل للطلبه. اول حاجه فاللائحه اللي كندويو عليها هي، الا شفنا حتى العنوان تاعها، فالعنوان ما عنده حتى شي صيغه قانونيه، اي انه العنوان كيتكلم على لائحه جامعات مقترحه. في حين انه مقترحه ممكن تقترح عليا اي حاجه بغيت، تقترح عليا قول لي سير هنا سير هنايا ماشي مشكل، اقترح لي اي حاجه بغيت. ولكن دابا انا كنقلب على الجامعات المعترف بها اللي عندها ليكيفالونس، اللي نرجع للمغرب ندفع البيرو ديكيفالونس يعطوني ليكيفالونس تاعي، نحل الكابيني نتاعي ولا نخدم مع ليطا ولا اي حاجه بغيت نديرها. وباش تكونوا على علم الاخوان، فالدبلومات اللي كياخذها الطالب في روسيا من الجامعات الروسيه هي ماشي فقط معترف بها، ولكن عندها ليكيفالونس، اي عندها المعادله. اي الدبلوم اللي كتاخذو نتاع ميدسان في روسيا فكيعادل الدبلوم اللي كياخذو ميدسان في المغرب مثلا. وعندكم الحق انكم تقدموا على نفس لي كونكور، وسواء تاع الدوله او بريفي او تحل الكابيني نتاعك او اي حاجه من هذا القبيل هذا. الوغ فوالا، واش فريمون هاد اللائحه هادي كتعطينا الجامعات المعترف بها؟ الجواب على هذا السؤال هذا هو لا. اللائحه هادي دارت، انا كنشوف الراي نتاعي، ما عرفش كنوع من الدعايه لواحد الشركه ولا وكاله اللي اقترحت على وزاره التعليم الروسيه هاد اللوائح هادي ولا هاد الجامعات هادي. في حين اننا ملي كننظروا للجامعات هذه اللي كاينه في هذه اللائحه فكنلاحظوا انه يوجد فقط 50 جامعه اللي مقترحه من وزاره التعليم، لا ماشي من وزاره التعليم، حتى دايرين مقترحه من روسيا، ماشي حتى من وزاره التعليم الروسيه. ما عرفتش شنو جهه في روسيا اللي اقترحت هذه الجامعات. فوالا دايرين مقترحه من روسيا وانه الطالب مثلا مسكين كيجي كيشوف كيقلب كيقول وهادو اللي اقترحوهم الوغ هادو اللي عندهم ليكيفالونس، في حين انه لا، هذا هو القالب اللي ممكن طيح فيه. الجامعات هذه اللي مدرجه في هذه اللائحه هذه فما يمكنش تسجل فيها الا عن طريق واحد الوكاله معينه اللي كاينه في الرباط عندنا في المغرب، مع كل الاحترام ليها. ولكن هذه الوكاله هذه الا مشيت لها فغادي تكون المصاريف تاع الدراسه عاليه بزاف، اللي تقدر تخليك انك كاع ما تجيش تقرا، او انك تخليك تمشي تجي تقرا في روسيا بواحد المبلغ اللي بوتيتر غادي يكرفسك وغادي يكون عندك، يعني ما كتخلص بزاف. فوالا
الوغ هذا اللبس هذا شنو خلى انه كاين شي طلبه اللي كينسحبوا مثلا، كيجي يشوف اللائحه كيشوف انه كاين غير هاد الجامعات، كيمشي يسول في ديك الوكاله على هاد الجامعات هادو، كيقولوا له ها الثمن اللي غتقرا به، كيقول لك هادشي غالي بزاف انا ما نقدرش نقرا في روسيا. وبهذه الطريقه انت ضيعت واحد الطالب اللي كان ماشي يقرا وكان غادي ياخذ وقيله واحد التعليم اللي كان غادي يفيدو، انت ضيعته وما بقاش قادر انه يجي لروسيا، لانك وهمته انه فقط هاد الجامعات اللي كاينه في هاد اللائحه هي المعترف بها في المغرب. دابا غادي يطرح ليا الطالب ولا الا كان كيشوفني واحد من الناس اللي باغيين يجيو لروسيا، الوغ الا ما كناش غادي نثيقوا بهذه اللائحه هذه، فشكون نثيقوا؟ كيفاش نعرفوا الجامعه واش معترف بها في المغرب ولا غير معترف بها؟ نجاوب على هذا السؤال هذا هو انه اولا وزاره التعليم العالي في المغرب ما دارت حتى لائحه اللي كاتبه فيها انه هادو هما الجامعات المعترف بها في المغرب او عندهم ليكيفالونس في المغرب. ما كاينش بحال هاد اللائحه. الوغ الاخوان كاع اللي كيبعث لي، وعلى فكره راه الرقم تاعي جو بونس كيظهر على الشاشه، تما اللي بغى يتواصل معايا ولا يجي يسال في هذا الموضوع ولا في اي موضوع كيخص روسيا فمرحبا به. الوغ باش تفهموا الاخوان، فاللائحه هذه اللي كاينه واللي شفتوها على الشاشه هي فقط من جامعات مقترحه، اي انها جامعات كيقترحوها عليك وماشي هي اللي عندها ليكيفالونس، وكيقترحوها عليك انا في النظر نتاعي اسباب تاع بيبليسيتي جو بونس. ما فهمتش انايا علاش تقترح جامعات فقط هاد الجامعات هادو على الطلبه وباقي الجامعات ما اقترحهاش، في حين انه كاين مجموعه من الجامعات اللي في هذه اللائحه اللي قل من المستوى بزاف مقارنه مع جامعات اخرى اللي كاينه في روسيا واللي حسن بزاف وماشي مدرجه في هذه اللائحه. مثلا جامعه طنبوف، مثلا طنبوف مدينه صغيره، طنبوف راه بحال قريه وكتلاقي هي اللي فيها مغاربه بزاف، مثلا طنبوف راه بحال قريه، كاين مدن بزاف اللي كبار عليها وفيها جامعات اكبر وكيمشيو لها لي روس كثر، وكاين ما كايناش في هذه اللائحه هذه. دونك نعاودو نرجعو للسؤال ديالنا اللي هو كيفاش نعرف الجامعات واش معترف بها ولا غير معترف بها الا كانت هذه اللائحه هذه. فهذه اللائحه جو بونس راه تنحات من وزاره التعليم جو بونس لهاد الامور اللي كنقول لكم، كانت كتخلق لبس للطلبه، كان طالب كيجي يقرا وكيقول واش انا عندي ليكيفالونس ولا ما عنديش ليكيفالونس، كان طالب ما كيقدرش يمشي لشي جامعات اللي هي مزيانه وما كايناش في هذه اللائحه هذه. جو بونس لهذا السبب هذا تحيدت هذيك اللائحه، وحاليا مازال كتنتشر، مازال كاينه في مواقع اخرى واللي كيبعثوها لي هاد اللائحه كيبعثوها لي الطلبه بزاف ملي كيتواصلوا معايا. فوالا. الوغ كيفاش نعرف واش الجامعه معترف بها ولا غير معترف بها؟ كاين طريقه بسيطه، هي انك تمشي تبحث على الجريده الرسميه البولتان اوفيسيال اللي كيخرجوا فيها جميع ولا اللي كيطلعوا فيها جميع القوانين ديال المغرب وجميع الجامعات اللي عندها ليكيفالونس في المغرب. كتمشي للجريده الرسميه وكتبحث في جميع الاصدارات نتاع الجامعه الرسميه على الجامعه في داك القسم اللي كيكون مخصص الاعتراف بالدبلومات، وكتبحث على الجامعه نتاعك لا فيديراسيون دو روسي، وكتبحث على الجامعه نتاعك واش في السنه من السنوات درجات الجامعه نتاعك في البولتان اوفيسيال. مثلا الجامعه نتاع فورونيج الطبيه الحكوميه فهي ما كايناش في ديك لا ليست اللي دوينا عليها، ولكن كاينه في البولتان اوفيسيال اللي كما كيظهر لكم على الشاشه، فطالعه انها جامعه عندها ليكيفالونس المغرب وما كايناش في لا ليست نتاع ريكومونداسيون. الوغ نتايا كطالب خاصك تريزوني وتفكر مزيان، راه ملي كتطلع الجامعه في البولتان اوفيسيال، فالبولتان اوفيسيال هي يعني اصدار رسمي، يعني ما فيش هذا قانون، يعني ملي كتطلع الجامعه البولتان اوفيسيال فالصلاه على النبي، ما نزيدوش نتكلموا على اي لائحه اخرى واخا فين ما لقيتيها. الوغ الفيديو هذا كان باش يوضح هذا الامر هذا. الا بغيتي تجي لروسيا، كان شي واحد يجيبك لروسيا ولا كنت تجي بشي طريقه لروسيا، فاول حاجه تطلبها هي الجريده الرسميه باش تعرف الجامعه اللي غتجي تقرا فيها واش معترف بها ولا غير معترف بها. وما عدا الجريده الرسميه حاليا، دابا انا كنتكلم في ماي 2020، ما عدا الجريده الرسميه فما كاين حتى شي ليست اللي محدد فيها الجامعات الروسيه المعترف بها في المغرب. اي انك من تبغي تجي لروسيا تقول داك السيد اعطيني الجريده الرسميه اللي طالع فيها كل جامعه نتاعي معترف بها وعندها ليكيفالونس المغرب، وان شاء الله ما يكون غير الخير. انا كذلك طحت في هذا القالب هذا، حيت انا كنعتبر هذا قالب مديور للطلبه. الوغ طحت فيه حتى انا جيت العام الاول هنايا وقريت في لونيفرسيتي ديتا دو جيني سيفيل داركتيكتور
في فارونيج، وما كانتش الجامعه هذه في الجامعات اللي كاينه في اللائحه. ومع ذلك كان عندي اصدقاء اللي تخرجوا ومشاو وخدموا في المغرب وخداو ليكيفالونس تاعهم بدون اي مشاكل. تما فهمت انه باش تعرف الجامعه واش معترف بها ولا غير معترف بها، كيبقى فقط انك تقلب في الجريده الرسميه او انك تطلب الجريده الرسميه من الجهه اللي غادي تسجل معاها. فوالا، كنتمنى انه يكون الفيديو مفيد. فجو بونس الناس غادي يقول لك راه هذا ماشي مشكل كبير ولا نقدروا نعتمدوا غير على هذوك الجامعات اللي كاينين في اللائحه. فالجامعات اللي كاينين في اللائحه كاين طريقه واحده باش توصلهم، هي هذيك لا كومباني اللي ما كانش داعي علاش نذكر الاسم تاعها، ولكن غادي تدفع مبالغ ماليه كبيره اللي يا غادي تعجزك انك اصلا تجي لروسيا، يا غادي تجي لروسيا وتبقى تخلص فلوس بزاف وتشوف صحابك اخرين اللي كيخلصوا مصاريف اقل في مدن اخرى وتا هما عندهم ليكيفالونس، وتقدر تكون الجامعه اللي كيقراو فيها هما احسن كاع من الجامعه اللي كتقرا فيها نتايا وكتدفع مصاريف اكثر. سمحوا لي على الاطاله، هذه نقطه كان خصني ضروري نشير لها ونوضحها للطلبه باش يكونوا على بال. انا وصلنا لنهايه الفيديو نتاعنا. الى عجبك الفيديو بطبيعه الحال ما تنساش تضغط زر لايك، ولا كنت فدتك ولا انك شفتي انك تقدر تفيد واحد اخر به، فبارطاجي الفيديو مع الناس اللي تقدر تستافد منه. وشكرا على المتابعه، ونتمنى لكم الصحه جيده، وان شاء الله كلشي غادي يسالي قريب. شويه الصبر وصافي. السلام عليكم.